journal des arts. Arts. 619 هو كوليكتيف نتاع بديست يتلموا اوكازيونيلمون يخرجوا بدي. اليوم الكوليكتيف هذا بلو بريسيزيمون شكيب داود، حمزه ابو علي ومراد بالشيخ قرروا باش يكونوا حاضرين في سهريات رمضان، وكل نهارين ثلاثه يخرجوا ان نيميرو سبيسيال على الباج فيسبوك نتاع لاب 619 تنجموا تتبعوه اسمه كوفيد سميد بلس روبو. Un épisode inspiré de la réalité أما فيه زادة des clins d'œil à la pop culture من تونس ومن العالم. حكينا مع شكيب داود على l'expérience كوفيد سميد et روبو. En fait هي بداية الحكاية من ضحكة وتريب هكا ما بين مراد والشيخ أحمد. Donc on parlait de l'événement معناتها Covid et tout ça, on parlait entre معناتها les membres du lab. قلنا كيفاش نجموا نحن نوثقوا معناتها البانديمي هذه معناتها à travers les bandes dessinées. Bon, il s'est trouvé الوحيدين اللي كانوا disponibles في l'aventure هذه هي أنا ومراد، ومن بعد معناتها من الكوليكتيف نتاع لاب انا ومراد برك، وبعد par la suite il y a une troisième personne خلطت علينا اللي هو حمزه ابو علي. دونك في الافونتور هذه ثم العبد لله كوم ديسيناتور، ومراد بالشيخ احمد وحمزه ابو علي en tant que scénariste. D'accord, donc توما تقولوا les situations tellement uniques ou insolites اللي نعيشوا فيها الفيروس inconnu اللي كمل خلط علينا سميد. j'imagine que vous faites allusion للبينوري نتاع سميد اللي هبطت ما عرفش علاش العباد كلها تشري فيه وفما marché noir et tout le reste. Donc ça vous a inspiré. قلتوا un épisode léger كيفاش الفريكونس وسورتو وين نجموا نقراوها البي دي. باهي سميد معناتها كوفيد سميد وروبو هو ريفيرونس للروبو بوليسي اللي توا نشوفوا فيه هكا في الشوارع يحوس. وداير معناتها بور ريبوندر يا بوكو دو بيرسون كي اون بونسي كو الحكايه هذه بلاجيا هكا من سيري امريكان اسمها لوف ديث اند روبوت. دونك نحن جوست حبينا نعملوا اون سور دو بارودي. دونك اون سي انسبيري باش ما نقولوش نحن اوريجي انت كرياتيف اوريجينال في الكونسيبت، مي بلوتو اقتبسنا ليدي باش نعملوا حاجات كيما من هكا مي ان اوتر مانيير بالتوش نتاعنا التونسيه بالبلاد نتاعنا. فهمت؟ دونك حبينا نتمقروا على الفيروس دي نوتر مانيير، على البينوري نتاع سميد كما قلت انت، اونتر اوتر لو كونسيبت روبو بوليسي هذا اللي في يحوس في البلاد. donc c'est un épisode tous les combien وين ينجموا يتابعوا العباد. فيو لي نحن لافونتور بديناها مخر شويه، نحن حبيناها تكون معناتها كوتيديان، معناتها كل نهار نخرجوا حلقه. دونك في الوقت اخترنا على الاخر، دونك سا فا اتر ان ريتم دو on va dire épisode chaque 3 nuits. نحن نعمل ديفيزيون في الليل بعد شهر فترة. دونك سا فا اتر كل 3 ليالي ثم ايبيزود. دونك بديت نهار الجمعة اول ايبيزود اول شابيتر on va dire، الثاني بدا نهار الاثنين، والثالث ça sera demain في الليل ان شاء الله. Donc ça sera toujours sur la page نتاع لاب 619 page Facebook bien sûr، ou sur le compte Instagram aussi, ceux qui suivent le lab à travers Instagram. باهي. دونك رمضان العباد استانست بالسيت كوم وبالمسلسلات، لكن باهي انه زاد البي دي ستار معناها اللي ما نعرفش عليه بتاتر في تونس ماهوش لاقي حظه برشا. اسكو جو ريمارك ان توكا يجي معناتها هكا يساجوت للبيزاج نتاع لي نوي رمضانسك نتاعنا شكيب. Exactement. De toute façon, c'est une occasion les توانسه يتبعوا BD، وهي البي معناتها jusqu'à présent خدمناها بالدرجه. دونك اونتيرمون معناتها بالدرجه، ما ثماش بون الدرجه نتاعنا اكثر فيها كلمه فرنسي تونسي كذا، مي سا ريست توجور ان BD معناتها الكبار كونديشنال الكبار اللي يفهموا سورتو واللي يتبعوا هكاك الكولتور بوب. ينجموا نحن في البونتيناع on s'est mis sur des références معناتها اللي تبع لي سينيفيل تو سا في ثم ديسين معناتها مصورين في البدايه يتوحي لهم الحاجه تفرجوا فيها قبل. Donc on a essayé de toucher le maximum de culture et surtout معناتها نقعدوا ديما في التمبر نتاعنا التونسي، معناتها حتى الفيكسيون عملناها بارتير حكايتنا نحن التوانسه. D'accord. Sinon, le collectif Lab 619 شنو حوالو وشنو الجديد نتاعو شكيب ابار البي دي اللي باش نشوفوها رمضان كامل؟ والله il est toujours actif معناتها بشويه نحن الريتم تاع الكوليكتيف ماهوش ريغولي. dès que ثم événement هكا باهي ولا dès que les gens sont معناتها sont plus disponibles pour travailler, donc on fait sortir un numéro. donc كيما علاش قلت لك خدمت عليه انا معناتها سي trouvé par hasard اللي انا اكثر واحد معناتها disponible، وتشجعت هكا j'étais motivé pour l'aventure. انا ومراد نفهموا برشا في التريب نتاعنا. دونك خلط علينا حمزه ابو علي كيف عندنا نفس الجو.
Donc voilà, mais sinon le lab il continue comme d'habitude ou Inch'Allah une prochaine publication du lab. D'accord. Et حسب رأيك أنت donc la BD في تونس هكا une lecture globale معناها on a plusieurs artistes أما عندهم أقل visibilité من des artistes في domaine آخرين. تعرف المشكلة متاع النوفيام ار في تونس يقعد كما en même temps معناتها c'est un domaine اللي هو فارغ معناتها في بلادنا ما ثماش برشا concurrence si on parle en termes de bande dessinée tunisienne ثم quelques magazines هكا pour enfants tout ça mais نحنا ce qu'on voulait se spécifier des autres c'est que faire une bande dessinée للكبار برك bon معناتها malheureusement معناتها les jeunes تعطوا ديما يقعدوا attachés ياسر للكولتور japonaise معناتها les mangas et tout ça. On espère un jour هكا نوصلوا نتولي البي نتاعنا معناتها تونسية تتباع entre autres il y aura plusieurs auteurs BDistes فهمني وتتباع برشا في تونس et surtout avoir un public معناتها pour la bande dessinée tunisienne. هو le public s'il est friand كانوا il demande justement la BD نتاع بلدان اخرين كيما قلت انت جابان وعلى غيره c'est que ماهوش معناتها il va pas bouder la BD tunisienne شنو اللي ناقصنا des artistes ناقصنا plutôt ناقصنا الخدمة الخدمه دون لو سونس لا برودكسيون خاطر لا ماس اللي تجينا من برا معناتها بالنسبه لنا احنا نسم نيجليجابل ديفون تو معناتها مالوغوزمون نقولوها مي سي اون رياليتي لي زوتور نتاع بون ديسيني يقعدوا ديما ان نومبر تري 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 ريدوي باش ما نقولوش يتعدوا على الصوابع donc pour avoir plus de notoriété il faut avoir plus de production plus de travail tout simplement. D'accord. Vous pensez à l'animation en 2 ou en 3D? والله أنا جاوي ياسر la bande dessinée. Bon, l'animation, ça serait bien, mais on peut pas faire tout faire. J'aimerais نقعد ديما في الconcept à la bande dessinée. D'accord. Donc, Covid, SMID, plus robot, donc BD تابعوها un soir sur 3. هكا شكيب un soir sur 3 على الباج فيسبوك نتاع لاب 619 شكيب داود. مراد بشيخ وحمزة بو عليك donc les aventures نتاع le robot في les conditions هذيا نتاع الكورونا فيروس الكوفيد 19 وسميد المقطوع entre autres. Bon, normalement ça sera des épisodes pour couvrir tout le mois donc puisque حلقة كل فتين إن شاء الله تعجب العباد. Donc j'essaie de faire une recherche graphique je m'en نقولش pour chaque chapitre mais هكا varier شوية هكا مرة شوية humour مرة un peu sérieux مرة tout ça هكا pour toucher le maximum de lecteurs. Avec des clins d'œil للpop culture qui m'a trop notoire في البريزونتاسيون تاعكم. Merci beaucoup شكيب. يعيشك يفضلك وإن شاء الله رمضانكم مبروك. يعيشك وانت زاد à bientôt. Journal des Arts.